اللي ترى أساس جيد غير توزيع النقاط، لأني وعدتكم هالدرع. أي والله أنه فرحني وجال شخص والله أني استاهله، وعقبال إن شاء الله الرفوف اللي بتشوفونها لا حد تتعبى بأسماءكم، وكل واحد فيكم والله أني استاهل. باركوا جميعا لصاحب الدرع اللي مكتفوا يخلونا بخمس آلاف، عطوه 10,000 ريال. من هو؟ عبد الله القمي. نعم خلف القحطاني. استاهل يا خلف استاهل. علمهم يا شيخ السجود والشكر ما يحتاج قبله. اي نعم ما يحتاج سجود الشكر على اي اتجاه. تستاهل يا خلف تستاهل تستاهل. وش تقول يا حبيبي؟ والله ما ادري ايش اقول. اللي تقول الله يجزاكم خير ويبيض وجيهكم. هذه دفعه واحد ولا متشاركين فيها؟ ولا وحده وليس واحد. الله يجزاك خير ويرحم والديك ويجعلها في ميزان حسناتك. والله اني ما ادري وش اقول لكن الله يبيض وجهك. اخذ وضعيت عبد الله بقمي. ترى انا امس اضحك عليه. شفت الشماته؟ امس اضحك عليه. والله ما يلا والله ما يلا. انا بقول لك شيء. اول شيء عادل الحربي سواه فيني. اول يوم الاهل يجون فيه قال وين القمي؟ كذا من عبد الله القمي كذا اسمي. ولد قلت انا ممكن انا ليه؟ لاني اصغر واحد يعني تقع على طول يشتاق لاهله وزي كذا ومن ضغوطات واستانست. بعدين قال سعود الوازي. سعود الوازي يستاهل بس ليه تقول عبد الله القمي؟ يا خليت تشحن تشحن تخليني. هل انا قلت عبد الله القمي؟ اللي ما اكتبه 5000 من 5000 اي في درع ب 5000 باذن الله يا ابو غلا الاحد هذا شوف ابو غلا باذن الله الاحد هذا ال 10000 لي باذن الله واكون سفير للوقف ان شاء الله والراس معي تستاهل والله شكرا لكم تستاهل اسلم يا خلا اسلم اقول الله يرحم والديك ويجعلها في ميزان حسناتك والله واللي لا اله الا الله والنقاع ما تشلني والله تستاهل والله لا اظهر في ابراهيم الجاي دا بكره السبت والله العظيم اني ربحان واني فرحان واني لا روحي متحضن الدار لا والله منتم ماخذ لا والله لا والله اللي والله يرقد جنب اليوم طيب الله يجعلك نوم العافيه انت وياه ثاني ابي اتكلم عن الوقف ها خذ راحتك ابي اتكلم عن الوقف بتكلم بخصوص اول سهم 150 وعن الوالدين ب 450 وسهم على الاسره ب 700 نعم فيه السهم اللي متر مربع ب 2005 نعم والله انه ما هو بشيء خص على الموظفين صحيح ما هو بشيء انك تاخذ تملك لك ارض في البلد الحرام في اطهر بقاع الارض ارض لك متر متر هذا انت لو كل واحد يطمح انه يملكها حتى لو ما هو بوقف كيف لا صار في وقف انا بكلم طبعا احنا شريحه الشعب العربي احنا المسلمين والله واللي لا اله